تجربين نصايح من أشهر نجمات العالم العربي. ده بيديبند على امتى وقت ده من حياتي يعني، بس ممكن احاول اكون بعمل كده أو وتلقين نفسك بعد كم أسبوع شعرك صاير أكثف وبشرتك صافية ونفسيتك مرتاحة، وكل اللي حولك يسألون شو سويتي؟ شنو السر ان انت ما شاء الله واصله الى هذا العمر وهذا الجمال والمحافظه على شكلك؟ أنا جربت وصفات الفنانات، واللي صار ما كنت متوقعته أبداً. فما شاء الله عليك. لا هي دي الشعر. اوكي يعني واليوم بكشف لكم تجربتي مع أفضل 5 نصايح من النجمات العربية أنا جربتهم بنفسي، وكانت النتائج خرافية. لا بالعكس، أنا أكثر هدوءاً. أنا زمان كنت مدب خالص. لذا ادعموني بلايك وسبسكرايب وخذي نفسك، لأن الكلام اللي جاي ما جاش زيه. أنا دايم أتابع الفنانات، مش بس عشان أدوارهم أو لبسهم، لكن لأن في كثير منهم فعلاً حافظات على جمال طبيعي وراحة نفسية باينة بملامحهم. وكنت دايم أتساءل كيف يقدرون يوازنون بين شغلهم وضغط الشهرة وبين أن بشرتهم وشعرهم يطلعون بهالصفاء. عشان كذي قررت أنقل لكم تجربتي مع نصائح ووصفات الفنانات، واخترت لكم أول 5 نصائح فادوني كثير على المستوى النفسي والجمالي، وبدون ما أغير نمط حياتي كثير، بس ألتزم وأشوف إذا فعلا في فرق أو لا. وهذه النصائح من 5 نجمات كل واحدة فيهم عندها سر صغير بس فعاليته خرافية. هذا الوصفه السريه السهله، سهل ممتنع من ليلى علوي لكل البنات والشباب بعد. والحين ببدأ مع أول نصيحة، وهي المشروب السحري للفنانة ليلى علوي، اللي تكلمت أكثر من مرة عن مشروبها الأخضر السحري، واللي هو بكل بساطة مزيج من تفاح أخضر وكرفس وجرجير. بحب جدا أشرب عصاير خضار. أول ما سمعت عنه قلت إيش هذا خربطة، بس لما فكرت أكثر قلت ليش ما أجرب، دام إنه يساعد الجسم يتخلص من السموم ويخلي البشرة أنظف وأنعم. ده حاجة أساسية، وأعتقد إنها فادتني جدا بالنسبة لبشرتي وبالنسبة للون البشرة والصحة وكده. صرت أشربها كل صباح على الريق، وبعد أول أسبوع بس لاحظت فرق غريب، ما بس نضارة، في كده حيوية وبياض طبيعي، وحتى الملمس صار أنعم، والبشرة صارت فيها لمعة خفيفة من غير ما أحط أي شيء. فعندي كل يوم الصبح لازم أشرب شوب كده، عارف شوب عصير القصب؟ أنا أشرب بقى كله خضروات خضراء. والأهم من كل ده إن المشروب ما بس حسن بشرتي، كمان حسن جسمي ومعدتي، وكأنك سويتي ديتوكس طبيعي يومي. بعدها قلت في نفسي إذا عصير بسيط سوى كل هذا، فكيف النفسية ما تتأثر؟ 48 سنة، فاضل لي 2 سنين وابقى 50، ربنا يديني الصحة واكملهم. وهنا دخلت نصيحة نرمين الفقي، واللي عن جد ما توقعت إنها بتغير فيني بهالشكل. يعني دلوقتي ابتديت أفهم، أستوعب، لأني لو ما عملتش كده ممكن أتحط في مشاكل كتير، ممكن أتحط حد يضايقني أو بتاع، فبقيت أكثر مش عارفة خبرة ولا هدوء ولا تصالح أكتر، هي كذا حاجة. نرمين دايما تبهرني بطاقتها الهادية وابتسامتها المريحة، بس يوم قالت إنها وصلت لهالمرحلة من الجمال لأنها ببساطة مرتاحة مع نفسها، فهمت المعنى. دلوقتي بقيت سايباهم يعملوا اللي هم عايزينه، يقولوا اللي هم عايزينه. جربت أهدي من توتري، أخصص وقت بسيط في اليوم أقعد فيه مع نفسي، أتكلم مع ذاتي، أتنفس بعمق حتى لو 5 دقايق، والنتيجة كانت مبهرة. كيف أوصف لكم إن 50% من مشاكل تساقط شعري اتحلت بس بسبب إني بقيت أهدأ، والنوم صار أريح، والهالات اللي تحت عيني بدأت تخف، وحسيت إن هدوئي الداخلي انعكس على ملامحي. وهني فهمت شيء مهم جدا لكل بنت، إن الجمال ما بس ماسكات وكريمات، أحيانا الراحة النفسية هي أقوى فلتر ممكن تحطينه على وجهك، وبدون ما تلاحظين يبتدي الناس يقولون لك ويه وجهك منور اليوم. والنصايح النهارده اكيد هتكون نصايح مختلفه علشان معانا مثال حي للجمال ده. قلت في نفسي إذا النفسية لها كل هالأثر على شعري، فكيف إذا شفت وصفة تزيدها كثافة وقوة؟ بس بيبقى فيه فرق، تحسي ان الشعرايه يعني انعم
مش انعم بس تحسي انها تقلانه أوكي. يعني عارفه الاحساس ده. وكمان زيت جوز الهند بتضيع ريحه البيض. بالظبط. وهني تذكرت وصفة الفنانة رانيا فريد شوقي، وصفة بسيطة لكن مفعولها فوق الخيال. أنا شخصية دايم أدور وصفات طبيعية لأن شعري حساس وأتعب من المنتجات الكيميائية. يوم جربت وصفة الفنانة رانيا فريد شوقي وهي مكونة من ملعقة زيت زيتون، ملعقة عسل، ملعقة جوز الهند وبيضة. قلت يلا نجرب، لأن إذا بنحكي عن الشعر فما في أفضل من شعر الفنانة رانيا. ما شاء الله ما شاء الله، حلم كل بنت. ده هايل. بس وري بقى انا هجربها. لا ده انا هروح اجربها علشان انا ولا مره جربت زيت زيتون مع بيض مع جوزة هند مع عسل. لا هي تركيبه جديده. عشان كذا حطيت الخليط على جذور شعري ودلكت بهدوء وتركته نص ساعة. وأقول لكم بصراحة من أول استخدام حسيت شعري صار أنعم وأسهل في التسريح، وحتى لما نشف صار فيه لمعة مو طبيعية. استمريت عليها مرة في الأسبوع، وبعد 3 مرات لاحظت إن الشعر صار أثقل شوي، كأنه اكتسب قوة. الوصفة هذه غيرت فكرتي عن كل الزيوت، خصوصاً لما تكون مجتمعة بهالطريقة، وصرت كل مرة أستخدمها أحس كأني أعطي شعري جلسة سبا فخمة في البيت. وكل هالنتيجة بمكونات موجودة في مطبخنا، يعني ما في أحسن من كذا. بس للأسف الحلو ما يكمل. رغم تحسن شعري ظل في شيء يضايقني، الأطراف التالفة. كل مرة أسرح شعري أحس بنشفان مسرج، ولما أجي أعمل ماسك أو زيت تتحسن الجذور، بس الأطراف تظل ميتة. يعني علشان أنا شعري من تحت بيبقى مقصف جدا معظم الوقت ولحد دلوقتي. لين اتذكرت نصيحة الفنانة جميلة عوض اللي كانت دايم تقول إن الشعر لازم يتقص بشكل منتظم ولو حتى شوي. ده بيديبند على امتى وقت ده من حياتي يعني، بس ممكن احاول اكون بعمل كده. او شعري لازم اقص شعري كل شهر، لأن التقصف ما له علاج غير المقص. وهني قلت بسم الله وقررت أقص شعري كل شهر مرة ولو بس الأطراف. بالبداية كنت مترددة، خفت إنه ما يطول أو يخرب شكله، بس مع الوقت لاحظت إن الشعر صار ينمو بطريقة أحلى، كأنه فعلا تخلص من كل الزوائد اللي كانت تعيقه. صار أنعم، أسهل في التسريح، والأهم صار فيه حياة. وفهمت بعدها إن القص المنتظم ما كان خطوة عشوائية، كان المفتاح اللي خلاني أبدأ أحب شعري من جديد. وهني كانت المفاجأة. مش عارفة يعني أنا ما بحبش أصلي أعمل اللي أنتي بتقولي عليه فيك ده. ماليش فيه. أنا من الناس اللي طول عمرهم يظنون أن المكياج هو الطريق السريع للجمال، بس مع الوقت ومع كثرة الاستخدام بديت أحس ببشرتي تصرخ من الجفاف ومسام واسعة وبهتان. لين شفت مقابلة الفنانة هبة مجدي وكانت تتكلم ببساطة عن علاقتها بالمكياج. قالت بكل صراحة أنا أحب ريح بشرتي حتى لو كنت بصور أو بطلع على المسرح، مكياجي دايما بسيط. أنا لما اشتغلت بقولك في ولد فضة ما كنتش حاطة ميك اب خالص. ناس كتير قعدت تقولي أنت شكلك كده أحلى. هالكلام علق في بالي وقلت من هني ما في ميك اب ثقيل أبدا. صرت أقلل من المكياج يوميا وأبدأ أطلع بوشي الطبيعي أكثر. حتى في المناسبات أستخدم لمسات خفيفة بس، وفعلا لاحظت فرق خيالي. كل ما الواحد مسح وشه يبقى أحسن. والله بشرتي صارت أهدى، مشاكلها خفت، ومرة عن مرة صرت أحس إن ثقتي بنفسي زادت. كمان حتى في الادوار طبيعيه قوي، مش حتى ميك اب كتير، مفيش رموش، مفيش عدسات، مفيش أنا بالنسبة لي مثلا شعر. كده حاطة ميك اب كتير جدا. المكياج ما عاد أولوية في حياتي أو حتى وسيلة لإخفاء العيوب، صار لمسة خفيفة تبرز جمالي بدون ما تخفي ملامحي. وهني اكتشفت أن أبسط النصائح مثل نصيحة هبة مجدي ممكن تغير مفاهيم عمرها سنين. طبعا ما شاء الله ولا تجميل. هذا شكل ليلى علوي من وهي صغيرة لحد دلوقتي. مرة تانية بتكسري الصورة النمطية يا نرمين. مش قاعدة احسدك وانا عارفة انه في كتير قوي حسدوكي. وبعد ما جربت هالنصائح ال5 من نجمات عشت معاهم تجاربهم كأني جزء من يومهم، فهمت يا بنات شيء مهم جدا، إن الجمال الحقيقي عمره ما كان بس شكل ولا كان مرتبط بمنتج غالي أو وصفة معقدة. الجمال هو اختيار بسيط تسوينه كل يوم وعناية من قلب
ونية صافية تهتمين فيها بنفسك، مو بعشان أحد، بس عشانك أنتي وعشان صحتك. واليوم لما أطالع نفسي بالمراية أشوف إن التغيير ما صار بس على وجهي أو شعري، التغيير صار جواي. صرت أهدى وأكثر توازن، وحتى ثقتي بنفسي ارتفعت لأني حسيت إني قاعدة أعتني فيه صح وبدون ما أضغط على نفسي. فإذا كنتي مثل ما كنت أنا تايهة بين الوصفات والمنتجات، خذي خطوة وجربي شيء بسيط، يمكن تكتشفين إن السر ما كان بعيد أبداً. والحين شاركوني رأيكم في هالوصفات الجميلة تحت بالكومنتات، أنا أرد على كل استفساراتكم. ولو تبين أشارككم أكثر من هالنوع من التجارب، لا تنسين تسوين لايك وسبسكرايب، لأن الكلام اللي جاي أحلى بكثير. أشوفكم في الفيديوهات الجاية، مع السلامة.